اول حاجه، الدري اللي غتشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا راه ماشي جاي باش يطلب، راه غير نظرا للظروف ديالو، حيت كيداوي دابا على la dialyse، ما بقاش خدام واتجه لهادشي ديال السوشيال ميديا. نتمنىكم كاملين تدعموه. الاخوان والاخوات، بلا ما نطول عليكم في الهضره، البارح كنت جالس في القهوة حتى جا واحد الدريري، الله يعمرها دار، ولد الحومه، قال لي: عافاك حمزه، الا ممكن تلوح ليا شي نشر زعما القناة ديالو. واخا انا ال compte عندي في فيسبوك يلاه فيه شي 5800 ولا 900، واليوتيوب عندي فيه تقريبا شي 17000 abonnés. المهم قلت ليه لوح لك ستوريات، لوح story في الفيسبوك، ستوريات انا كيتشافوا عندي مزيان، واليوتيوب حتى هو لوحوا فيه شي شورت. ان شاء الله الناس اللي غيشوفوا هذا الفيديو هذا غيدخلوا عنده الصفحه ديالو، راه هي هذه السمية ديالها، ها هي غنكتبها هنايا. والدراري سميتو السعيد، ها هو السعيد، الله يعمرها دار. لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. اشنو سميت الصفحة ديالك؟ سميت اليوتيوب هي vlog سايدرو، كندير فيها شي ديال المغامرات والتريب، وتنبقى نطيب الماكلة هكا بالطبيعه، وهكا بشوية بشوية تنوصل لداكشي اللي كنا فيه.